النفس. إذا شعرت بالظلم والمهانة ما تبقى في هذا المكان إلا إذا كبلت، إلا إذا قيدت، هذا أنت معذور فيه. لكن عندك سعة أنك تخرج من هذا المكان، اخرج من هذا المكان ولا تبقى فيه وتظلم وتسكت. نعم. صباح الخير خواتاتي، صباح الانوار، كي راكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير، بصحة جيدة وبافضل حال. Bien sûr، كيما شفتوا في بداية الفيديو، ما كانش كيما الكرامه. المكان اللي تكوني فيه، اللي تقعدي فيه وما تحسي روحك فيه مدلوله، تحسي روحك ان كرامتك مهانة فيه، هذا المكان bien sûr تهجريه بدون سابق انذار، تهجريه، ما تقعديش فيه. هذه قاعدة من قواعد الحياه. L'essentiel، الفيديو تاع اليوم بغيت نشارك فيه معكم روتين تاعي البسيط اليومي. كما نقولوا، الفايدة من الروتينات هي اننا نمدوا افكار لبعضنا بعض. كاينه حاجة تي تكوني شوية زعما شوية غايبت لك ولا هكاك. انا واحدة من الناس استفدت بزاف من الفيديوهات تاع الروتينات. كاين اللي تقول لك كاع نسيقوا، كاع نعرفوا نغسلوا ماعين، كاع كاع كاع. لا، هذه روتينات تحفيزيه. انا واحدة من الناس كانوا يحفزوني من ذاك، نوض روحي، ومن ذاك des fois نشوف فيديو يحفزني تانيك، نقول تانيك زعما ça fait plaisir. L'essentiel، شاركت معكم الروتين تاع اليوم اللي درته فقط للمسح. Des fois ندير نهار، par exemple نعطيكم هكاك فكرة تاعي انا، ال système تاعي اللي نتبعه، ندير نهار تاع السياق. كاين اللي يقولوا تزرزيق ويقولوا الرغاوي وكاع. ندير نهار نسيق فيه، وكاين نهار نديره للقشوشات، par exemple نخمل الخزنه، الخزاني تاع يعني الماريو تاع القش هكاك، نحطه كاع، نمسحه، نعاود نرتب القش اللي ما نسحقهاش، نشوف روحي ما لبستهاش كاع، نوخرها على جهه، نخرجها من الدار. Bien sûr الخرده بزاف في الدار هي اللي ما تخليش كاع دارك تترتب. Alors وكاين نهار نديره للمسح فقط، نمسح فيه و ça y est. كيما شفتوا هكاك مسحت الخزاني تاوعي زعما خارجيا ماشي داخل، مسحت la coiffeuse، les tables de nuit تما في chambre تي كاع، فت عليها بجافيل. تحكمي كنت انا microfibre وترشي عليها جافيل، ساعة على ساعة تشليها، من بعد ديرلها هذيك الرشات الخفيفة تاع الجافيل وتفوتي على كل حاجه، تفوتي عليها تمسحيها. Bien sûr البيبان، اللوكيات تاع البيبان، الكراسه، كل حاجة نستعملوها ونحطوا يدينا عليها بزاف، هذيك تروحي تفوتي عليها بهذيك الكتانه هذيك ولا هذيك السربيته تكون absorbante، تكون كيما نقولوا حاجة حنينه اللي ما تخسرلكش ال meuble تاعك. تمسحي تواقي، تمسحي، surtout اللي عندهم هذوك الالومنيوم كيما انا، bien sûr يلموا هكا كيكونوا بيضين وتبان فيهم الغبره. Alors منها راكي تمسحي، منها راكي تطهري، راكي تعقمي. كيما نعرفوا باللي الجافيل معقم. شوفوا البلاصة اللي نفوتوا هنا، كيما كنتوا تشوفوا هنا في الفيديو، شوفوا البلاصة اللي نفوت عليها تولي تلمع. Bien sûr مسح ماشي كل يوم غادي نمسح، خطره على خطره، ديري نهار spécialement فقط للمسح بجافيل وتفوتي على اي حاجة تاع مسيح تمسحيها، parce que راكم عارفين المرض راه بزاف، المرض راه يتسبب كل حاجة ولات، اي حاجة تاع عدوى ولات سريعة الانتشار. Alors هذه حاجة تخلينا ندو احتياطاتنا ونخلوها على ربي. حتى التليفون تاعك ديري له هكاك تمسحيه، تفوتي عليه، bien sûr ديري هكاك قطرة في lingette ناشفة ولا وتفوتي على التليفون تاعك. اي حاجة قابله للمس بزاف تمسحيها برشات تاع الجافيل وانت عقمتي دارك. و bien sûr الجافيل يقضي حتى على الروائح، لمجرد ما تمسحي به حاجة ولا الا كانت رائحة تاع غمل ولا رائحة كريهة اكرمكم الله ولا، bien sûr الجافيل هو الوحيد اللي شوفوا كيفاش كل حاجة تمسحيها تولي تلمع الميع. L'essentiel، انا هذه هي الفكرة تاعي، بغيت نوصلها لكم. المغزى من الفكرة هي ان كل نهار ديري له حاجه، نهار تاع مسيح تاع بيبان، نهار تاع مسيح تاع la chambre تاعك، هكاك ما تعيش بزاف. واذا عييتي تانيك ماشي خساره، parce que نهارك بعدا فات درتي فيه حاجة تاع فايده. Bien sûr بعد ما كملت المسح وكاع، هنا راني هذه هنايا مع العشيه. Bien sûr انا ما صورتش معكم روتيني كاع كامل، تعرفوا بلي التصوير واعر بالبزاف. بغيت نصور معكم هاد اللقطات. هنايا درت مقروط تاع الكوشة، انا نبغي المقروط المقلي وراجلي يبغي المقروط تاع الكوشة. Alors كاين اللي درته كوشة وكاين اللي درته simple، تسمى هذا اللي درته بالرشيم دخلته للكوشه، وكاين اللي درته كيما نقولوا simple هكاك bombé دخلته في المقله، parce que معروف باللي المقروط المقلي يجي بنين على تاع الكوشة، يجي زعما خير منه. زعما في تاع الكوشة مليح اللي زعما تخاف من المقروط ينتحلها في المقله، ولا هذيك اللي يولي كيما نقولوا لي المقروط تاعها يولي ينتحلها في الكوشة، تمتم تروح ديرة في المقله عفوا، تمتم تروح ديرة في الكوشة هكاك. الكوشة كيما نقولوا اضمن، تما يخرج لها المقروطات تاعها يخرجوا لها زعما مضمونين، والحبه تخرج مسقمه. Bien sûr هذاك ماشي زيت اللي غادي تنتحل فيه. Alors كيما راكم تشوفوا هادو اللي راهم في السني دخلتهم للكوشه، وهادوك اللي كانوا مخرين في هذاك ال plat صغير قليتهم، بصح هذوك المقليين جاو روعه. وهاد الوصفة تاع المقروط هذه ما صورت لكمش التحضيرات والمقادير parce que déjà راني دايرة فيديو تاع المقروط بالتفصيل الممل. L'essentiel هنايا في العشاء درت بطاطا كوشة من دون ولا قطرة تاع زيت. صحاب الريجيم اللي يديروا الريجيم ولا اللي راهي تحوس تنقص ولا اللي يضرها الزيت ولا نعرفوا بلي كاين بطاطا بالحليب تاع كيكوطا، mais انا من البكري ما نديرهاش في الكيكوطا، jamais درت تاع الكيكوطا، ندير تاع الكوشة، نديرها في ال four. كما راكم تشوفوا هنايا نقطعها رقيقه، قطعتها رقيقه رقيقه بالبزاف. ترقيها قد اللي تنجمي كيما نقولوا كيما تاع les chips bien sûr. Alors هنا كيما شفتوا هنايا قطعتها رقيقه، درت فيها الملح ودرت فيها شوية تاع فلفل كحل وخلطتها غاية bien sûr بعد ما غسلتها وقطرتها مليح ما تكونش فيها ولا قطرة تاع الماء. من بعد وخرتها على جهة وجبت نص يطرو تاع حليب، نص لتر تاع حليب، درت له فلفل كحل، درت له بودرة البصل bien sûr اختيارية، ودرت له الملح bien sûr، ودرت له la sauce algérienne شوية حارة. La sauce algérienne تاع الا هذيك تجي شوية حارة بصح تجي بنينه تهبل في كل حاجة، في الكفتة تاع الدجاج، في اي حاجة، في اي حشوه تبنن لك الحشوه تاعك ولا تبنن لك la crème اللي درتيها، bien sûr تكون la crème مالحة. وكما راكم تشوفوا تاني قطعت البصل شرائح طوليه، قطعته طويل. وهنا تحكمي ال moule تاعك اللي يدخل لل four، bien sûr دهنته مليح، دهنته غاية باش ما تلصقلناش parce que هي تلصق شوية. Alors ستفت البطاطا تاعي، ومن بعد غادي نجيب هذاك البصل تاني شرائح طوال هكا، كي تقطعيه كيما هكا. البصل يكون شوية زعما بزاف parce que هو اللي يبننها، يعطيها واحد الحلاوة. Bien sûr نعرفوا كاع بلي البصل يبنن ويمد الحلاوة وكاع، ماشي حتى غادي نقولها لكم. Alors هنايا درت البصل فوقها. من بعد نجيب هذاك الحليب، وهذاك الحليب درت فيه تانيك مغرف كبيرة تاع فرماج، هاكم تشوفوا هنايا تاع فرماج، هذا فرماج تاع البيدو تاع موندور. كاش نهار ندير لكم فرماج تاع البيدو الافضل والاسوأ، انا زعما presque سيتهم كاع الانواع درتهم. L'essentiel هنايا تفرغي هذاك الحليب تاعك المخلط مع الفرماج والفلفل الكحل والملح وكاع، درته فوقها وغطيت ال plat. من الافضل ما تعمريهاش بزاف بالحليب parce que غادي تقعد تولي تسيل. غطيت ال plat بالالومنيوم، غطيته غير شوية واحد 10 دقائق هكاك في الكوشة. من بعد قلعت هذاك الالومنيوم parce que الحليب كي يغلي bien sûr نعرفوه بلي يفيض. L'essentiel هذا هو ال plat تاعنا راه وجد. حضرته مع شوية تاع تسمى درته عشاء خفيف وشباب ما يضرش l'estomac bien sûr. درته مع شوية تاع حميص وشوية سلطة. شهيتكم في الجنه، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم ان شاء الله. اللي عجبها الفيديو تاعي ما تبخلنيش ب j'aime. شكرا على مشاهده الفيديو، شكرا على المتابعه، الى اللقاء، القاكم في رعاية الله وحفظه، بقوا على خير، مع السلامه.